في القرن السادس عشر كان هناك اسم واحد إذا همس به في قصور ملوك أوروبا ترتجف قاعات الحكم رعباً. اسم إذا سمع في عرض البحر ألقى البحارة الإسبان والبرتغال أنفسهم في الموت هرباً من مواجهته. القرصان المرعب ذو اللحية الحمراء، بارباروسا. لكن خلف هذا الاسم الذي صوره الغرب كشيطان عات تكمن واحدة من أعظم الملاحم في تاريخ الإسلام. والمفاجأة الأولى: بارباروسا ليس لقباً أوروبياً صيغاً لتشويه صورته، بل هو تحريف إيطالي لكلمتين عربيتين نطقهما الأندلسيون أنفسهم بامتنان: بابا أروج، أي الأب عروج، لقب منحه له من أنقذهم من محاكم التفتيش لا من أرعبهم. لم يكن بارباروسا رجلاً واحداً، بل كانا شقيقين، عروج وخير الدين، شقيقان لم يولدا في قصور الملوك ولم يتلقيا تعليماً في أكاديميات عسكرية عظمى، بل كانا مجرد بحارين بسيطين من جزيرة منسية، لكنهما استطاعا بعبقرية مرعبة وبضعة سفن خشبية تحدي أعتى إمبراطورية في ذلك العصر، الإمبراطورية الإسبانية المقاتلة التي كانت تبتلع العالم الجديد وتسيطر على الذهب. لكن الملحمة الحقيقية لا تكمن فقط في المدافع والمعارك البحرية. الصدمة تبدأ من لحظة سقوط الأخ الأكبر عروج في الأسر وتعرضه لأبشع أنواع التعذيب على يد فرسان القديس يوحنا. كيف هرب من وراء القضبان بمعجزة غير قابلة للتصديق، وكيف خاطر الأخوان بحياتهما في عمليات إنقاذ متتالية ليوثق التاريخ لخير الدين وحده إنقاذ أكثر من 70,000 مسلم أندلسي من مقاصل محاكم التفتيش. كيف أسس الإخوة دولة من عدم في الجزائر؟ وما هو السر الذي جعل أسطولهما يحكم البحر الأبيض المتوسط لقرون؟ ارتدوا سماعاتكم واشتركوا في القناة لتبدأ رحلتنا الآن في أعماق السيرة الأسطورية لملوك البحار. الإخوة بارباروسا. تبدأ قصتنا من جزيرة ميديل الهادئة في بحر إيجا. هناك ولد 4 إخوة لأب مسلم من الفرسان العثمانيين وأم مسيحية أسلمت لاحقاً. لم تكن طفولتهم توحي بأي مجد عسكري، فقد نشأوا يعملون في تجارة الفخار والنقل البحري بين الجزر. وبسبب ذكائهم وشجاعتهم برز الشقيقان عروج والأخ الأصغر خضر الذي سيعرف لاحقاً باسم خير الدين كقادة حقيقيين للسفن. لكن البحر الأبيض المتوسط في ذلك العصر لم يكن مكاناً آمناً للبحارة البسيطين. كان يعج بقراصنة فرسان القديس يوحنا المعروفين برعب فرسان رودس. وفي يوم من أيام عام 1504 ميلادية تلقت العائلة طعنة غادرة غيرت مسار التاريخ. وقعت سفينة عروج وإلياس في كمين صليبي شرس. استشهد الأخ الأصغر إلياس بين يدي شقيقه، وسقط البطل عروج جريحاً مصفداً بالسلاسل في قاع سفن الأعداء. نقل عروج إلى جزيرة رودس ليتحول من قبطان بحري محترم إلى عبد يجر المجاذيف تحت سياط الجلادين. قضى عروج 3 سنوات كاملة في أسر مرير ذاق فيه شتى أنواع العذاب، لكن جسده المصفد كان يحمل روحاً ترفض الانكسار. كان شقيقه خضر يحاول بكل الطرق افتداءه بالمال، لكن كل المحاولات فشلت بسبب تعنت الفرسان. وفي ليلة عاصفة ومظلمة، وبينما كانت سفينة الأسر تقترب من السواحل، قرر عروج تنفيذ خطة انتحارية. استغل غفلة الحراس بسبب الأمواج العاتية، وبقوة جسدية خارقة استطاع فك سلاسله الحديدية وألقى بنفسه في عرض البحر الهائج. وبدأ بالسباحة لعدة كيلومترات وسط الظلام والموت حتى وصل إلى الشاطئ بمعجزة تاريخية لم يصدقها أعداؤه. عاد عروج، ولكن ليس كالشخص الذي غادر. عاد بقلب يشتعل رغبة في الانتقام لأخيه الشهيد إلياس، وبعزيمة لتطهير البحار من غطرسة الإمبراطوريات الصليبية.
لكن الانتقام يحتاج إلى سفن وسلطة، لا إلى الغضب وحده. توجه عروج أولاً إلى مصر، حيث استقبله السلطان المملوكي قانصه الغوري، وولاه قيادة أسطول كامل لمحاربة البرتغاليين. لكن القدر لم يمهله طويلاً. هاجمت فرسان رودس هذا الأسطول الجديد ودمرته قبل أن يكتمل بناؤه. لم يستسلم عروج، توجه بعدها إلى الأمير العثماني كركود بن بايزيد الثاني، الذي أعجب بشجاعته وأهداه سفينة ليبدأ من جديد. بسفينته الجديدة التقى عروج أخيراً بشقيقه خضر، وتعاهد الشقيقان على عهد الدم ألا يتركا البحر حتى يجعلا راية الإسلام هي العليا. أدرك الإخوة أن بحر إيجه أصبح ضيقاً على طموحهما، فقررا الانتقال إلى الجبهة الساخنة إلى شمال إفريقيا، حيث كانت السواحل المسلمة تتعرض لحملات إبادة واحتلال من الإسبان. في عام 1512 ميلادية وصل إلى تونس، واستقبلهما السلطان الحفصي أبو عبد الله محمد المتوكل، وعقد معهما صفقة تاريخية منحهما قاعدة حلق الوادي البحرية لتكون مقراً لأسطولهما مقابل ثمن الغنائم. من هذا الميناء التونسي الصغير وببضعة سفن فقط بدأت أولى شرارات الجهاد البحري للإخوة بربروسا. انطلقت سفنهما كالبرق في البحر المتوسط، ولم يمض وقت طويل حتى بدأت قوارب الإسبان تتساقط في أيديهما، لتصل أصداء انتصاراتهما إلى مسلم الأندلس المضطهدين والذين كانوا يصرخون مستغيثين. فكيف بدأت أكبر عملية إنقاذ بشري في التاريخ؟ في الوقت الذي كان فيه عروج وخير الدين يبنيان قوتهما البحرية في تونس، كانت الضفة الأخرى من البحر الأبيض المتوسط تعيش واحدة من أبشع المآسي الإنسانية في التاريخ. سقطت الأندلس، وبدأت محاكم التفتيش الإسبانية حملة إبادة وتطهير عرقي وديني وحشي ضد المسلمين هناك. أجبروا على ترك دينهم، وحرقت مصاحفهم، ومنعوا حتى من الاستحمام أو التحدث باللغة العربية، ومن رفض كان مصيره المقصلة أو الحرق حياً. وصلت صرخات الاستغاثة ورسائل الاستنجاد المكتوبة بالدموع من مسلم الأندلس إلى موانئ تونس والجزائر. لم تكن لديهم جيوش تحميهم، ولم تكن الدول الإسلامية الكبرى آنذاك قادرة على التدخل. هنا قرر الإخوة بربروسا أن يأخذوا على غاتقهم هذه المهمة المستحيلة. وضع القائد عروج خطة عسكرية لوجستية بالغة التعقيد والخطورة. كانت سفنه تبحر في طليعة الليل نحو الشواطئ الإسبانية، تخترق الحصار البحري والدوريات بجرأة مرعبة، وتنزل القوات إلى نقاط سرية متفق عليها على السواحل. كان جنود بربروسا يجمعون آلاف الأندلسيين الفارين من القرى، يحملون الشيوخ والنساء والأطفال، ويؤمنون ركوبهم على متن السفن قبل شروق الشمس، والتحرك بسرعة نحو شمال إفريقيا. لم تكن رحلة واحدة أو اثنتين، بل كانت حرب استنزاف حقيقية ضد الأسطول الإسباني. قام الإخوة بربروسا بعشرات الرحلات الانتحارية، واستطاعوا بمعجزة عسكرية إنقاذ ونقل أكثر من 70,000 مسلم أندلسي من براثن الموت، وأسكنوهم في تونس والجزائر كأفراد أحرار مكرمين. هذه الملحمة الإنسانية هي التي جعلت الجزائريين والتونسيين يلقبون عروج ببابا عروج كعلامة حب واحترام، وهي الكلمة التي حولها الغرب في كتبهم بداعي الخوف إلى بربروسا. بعد هذه العمليات الأسطورية لم يعد الإخوة بربروسا مجرد بحارين محليين، بل تحولوا رسمياً إلى أكبر قوة ضاربة في البحر الأبيض المتوسط. حصلوا على تفويض غير مكتوب من الأمة لحماية الثغور، وبدأت سفنهم بمهاجمة الشرايين الاقتصادية للإمبراطورية الإسبانية، وصادرت سفن الإمداد الضخمة المحملة بذهب وكنوز العالم الجديد المتجهة إلى مدريد. جن جنون إمبراطور إسبانيا شالكان،
الرجل الأقوى في أوروبا بعد أن رأى هيبته تسحق في البحر على يد شقيقين. أدرك الإسبان أن بقاء بربروسا يعني ضياع سيطرتهم على شمال إفريقيا تماماً، وهنا قرر شارل كان توجيه أكبر حملة عسكرية لسحق الإخوة في معقلهم بالجزائر، لتبدأ واحدة من أعنف معارك الدفاع والتحرير في التاريخ الإسلامي. فكيف واجه عروج وخير الدين هذا الطوفان؟ كانت مدينة الجزائر العاصمة تعيش تحت رحمة مدافع حصن البينيون الأسطوري الذي بناه الإسبان على صخرة بحرية لخنق المدينة وإذلال أهلها. باق أهالي الجزائر ذرعاً ببطش الاحتلال وخذلان الحكام المحليين، فأرسلوا وفداً يستغيث بالبطل بابا عروج. لم يتردد عروج، تحرك بأكمله مع شقيقه خير الدين نحو الجزائر عام 1516 ميلادية بخطط عسكرية برية وبحرية مباغتة. حاصر عروج الحصن وأطاح بحاكم المدينة سالم التومي الذي عجز عن حماية شعبه من بطش الإسبان. وأمام هذه الشجاعة والعدالة التي رأوها، اجتمع علماء وأعيان الجزائر وقرروا مبايعة عروج بربروسا سلطاناً رسمياً على الجزائر. ولأول مرة ولدت دولة فتية قادرة على مجابهة أقوى إمبراطورية في العالم القديم. لم يتحمل إمبراطور إسبانيا شاركان فكرة وجود دولة إسلامية قوية في شمال إفريقيا تهدد نفوذه. جهز شاركان حملة عسكرية ضخمة تعادل جيوشاً كاملة، وتحالف مع بعض الحكام المحليين الخونة في الغرب الجزائري لاسترجاع تلمسان لحليفهم المخلوع. في عام 1518 ميلادية تحركت الجيوش الإسبانية وحاصرت القائد عروج داخل مدينة تلمسان، ومعه مئات قليلة فقط من جنوده الأوفياء. دام الحصار لشهور طويلة، نفد الطعام وانقطعت الإمدادات، وتوالت الخيانات من الداخل لفتح بوابات المدينة للأعداء. ورغم أن عروج كان بإمكانه الاستسلام أو النجاة بنفسه، إلا أنه رفض ترك جنوده وأهالي المدينة، وقرر خوض المعركة حتى الرمق الأخير، متمسكاً بعهد الجهاد أو الشهادة. اضطر عروج لكسر الحصار والخروج لإنقاذ ما تبقى من رجاله. طاردته الجيوش الإسبانية بكثافة حتى حوصر عند ضفاف النهر المالح، وهناك دارت معركة غير متكافئة قاتل فيها بابا عروج قتال الأسود بيد واحدة، وهو يرى أصحابه يستشهدون واحداً تلو الآخر. تلقى جسده ضربات الرماح والسيوف، وسقط البطل الأسطوري شهيداً على أرض الجزائر التي أحبها وأحبته. قام الإسبان بقطع رأسه والطواف به في مدن أوروبا كدليل على نصرهم، وظنوا بغبائهم أن قصة بربروسا قد انتهت بموت عروج. لكنهم لم يكونوا يعلمون أن عروج ترك خلفه شقيقاً لا يرحم. ترك خضر الذي تسلم الراية، وأقسم بأقدس العهود أن يثئر لأخيه، وأن يحول البحر الأبيض المتوسط إلى جحيم مستعر يحرق أحلام إسبانيا إلى الأبد. فكيف تربع خير الدين على عرش البحار وسحق أساطيل أوروبا مجتمعة؟ بموت عروج اعتقدت أوروبا أن الجزائر ستسقط كالثمرة الناضجة، لكن الشقيق الأصغر خضر أثبت أنه يملك عقلاً استراتيجياً يفوق الخيال. تسلم الراية وأطلق عليه السلطان العثماني لقب خير الدين، ولقب في أوروبا بالباربروسا الجديد. أدرك خير الدين أن الشجاعة وحدها لا تكفي لمواجهة طوفان إسبانيا. البلاد بحاجة إلى غطاء دولي جبار. أرسل رسالة تاريخية إلى السلطان العثماني يعلن فيها ولاء الجزائر للخلافة العثمانية، لتتحول الجزائر رسمياً من مجرد إمارة بحرية إلى إيالة عثمانية طوية. عام 1518 ميلادية رد السلطان بإرسال جيش من الإنكشارية والمدفعية الثقيلة لدعمه، لكن الذروة الحقيقية جاءت بعد 15 عاماً من الكفاح والانتصارات.
ففي عام 1533 ميلادية وبأمر مباشر من السلطان سليمان القانوني جمعت ولاية الجزائر مع قيادة الأسطول العثماني بأكمله في يد رجل واحد، خير الدين، الذي أصبح رسمياً أميراً للبحار. تحالف مرعب جعل البحر الأبيض المتوسط يتحول إلى بحيرة عثمانية إسلامية خالص. جن جنون البابوية وملوك أوروبا بعد أن رأوا خير الدين يهاجم شواطئ إيطاليا ويهدد روما نفسها. قرر البابا بولس الثالث إعلان حرب صليبية بحرية شاملة لسحق خير الدين مرة واحدة وإلى الأبد. تشكل حلف مقدس ضم قوى إسبانيا وجنوة والبندقية وفرسان مالطا، وقاد هذا الأسطول الجبار العبقري البحري أندريا دوريا. في سبتمبر عام 1538 ميلادية التقى الأسطولان عند شواطئ بروزا باليونان. كانت الأرقام مرعبة ولا تصدق: 300 سفينة أوروبية ضخمة تحمل 60,000 مقاتل و2000 مدفع في مواجهة خير الدين بربروسا الذي لم يكن يملك سوى 122 سفينة فقط و20,000 مقاتل. كان الجميع يظن أنها ستكون مقبرة للمسلمين، لكن خير الدين كان قد أعد خطة غيرت قوانين الحروب البحرية للأبد. استغل خير الدين ثقل السفن الأوروبية وضخامتها وعدم قدرتها على المناورة في الرياح الساكنة. وزع سفنه الخفيفة والسريعة على شكل هلال وشن هجوماً صاعقاً ومباغتاً قبل أن تتمكن السفن الصليبية من ترتيب صفوفها. انطلقت المدافع الإسلامية تمزق أشرعة الأعداء، وتغلغلت سفنه بين قلاعهم البحرية لتصيبهم بالعمى والتشتت. في خلال 5 ساعات فقط تحولت المعركة إلى مجزرة لأسطول التحالف المقدس. دمر خير الدين وأسر عشرات السفن الأوروبية، وفقد الأعداء آلاف الجنود، بينما هرب القائد الأوروبي أندريا دوريا تحت جنح الظلام بذهول وصدمة. انتصار أسطوري ساحق ثبت سيادة المسلمين المطلقة على البحر الأبيض المتوسط لثلث قرن على الأقل، وحفر اسم بربروسا في ذاكرة التاريخ كأعظم قائد بحري عرفته البشرية. بعد انتصار بروزا الأسطوري، قضى خير الدين بربروسا سنواته الأخيرة في تنظيم الترسانة البحرية العثمانية، ونقل خبراته وجيل كامل من القادة البحريين العظام الذين واصلوا حماية ثغور الأمة. وفي عام 1546 ميلادية ترجل عملاق البحر الأبيض المتوسط عن صهوة جواده. رحل خير الدين بسلام في فراشه بإسطنبول، ودفن في منطقة بشكتاش المطلة على مضيق البوسفور. رحل ملوك البحار، وبقيت أسماؤهم محفورة بمداد من نور في سجل الخالدين. إذا وصلت معنا إلى هذه الدقيقة فأنت من المشاهدين الأوفياء والمتميزين في قناتنا. لا تنسى دعمنا بالإعجاب والاشتراك في القناة لتشجيعنا على الاستمرار، والاطلاع على الفيديو الظاهر أمامك الآن على الشاشة لتكمل رحلتك في أعماق التاريخ. دمتم في أمان الله، وإلى اللقاء في ملحمة وثائقية قادمة.